Coucou، رمضان السنة معاكم سايمة في كوجينة LG. تنجموا تتفرجوا في الحلقات متاعنا الكل، وفي كل اخر حلقة فما سؤال تجاوبوا عليه en commentaire وتعملوا abonner لل page YouTube LG Tunisie، وهكاك تدخلوا في القرعة وتنجموا تربحوا télé 65 pouces LG bien sûr. Ciao. هاي قلت لها البارح والله مش نعملنا قهوة، حكيت لها كل شيء، قلت لها ادخل ادخل، الباب محلول. قلت لها الفازة ديك ما عادش تعملها، راهي بالحق ما تجيش. هاي اسمعني، دخل قضية الكوجينة تي bien sûr ميلا والبربي بربي الماء والجازوز حطهم فريجيدير يبردوا. تي قلت لها وقالت لي OK وتفاهمنا وامورنا منظمه. شكون؟ شنو؟ سامحني، انا جاركم نسكن، خلعتي هون. خلعتك هوني؟ لا لا، ما فهمتنيش. En fait جيت ننشر في الحوايج نتاعي، خلعتي وال طاح الخلعة جا اللوطه donc. سامحني، لحظة لحظة، ظهر لي يا أخي مش نعرفك أنا، مش أنت هذاك اللي تمثل في كل مسلسل بتاع البخور والغناء والمزود وتبدا هكا تقول اللهم صل على النبي وكل؟ وريني صلعتك، وجدي وجدي، وريني وريني بربي. ما عنديش صلعه. وشعري والله في الدنيا هكا مش كيف في المسلسل وتبدل. مكياج. اي، وبرغل نتذكروا اسم برغل، راني نشيخ على تطيب البرغل، طيب وبنين راه. حتى انا نعرفك راهو سايمة هاي تاع الانستغرام طيب وكل. يا والله. حتى انا توا نهار اثنين عملت ملوخية شميت الريحه، هاي نهار اثنين مشيت في جلبانه بالسوبيا، نهار ثلاث حلالم. حلالم تجي فيها من برا بالله ولا تعملها؟ لا، في الدار. برافو. بربي بربي يجي قعديش. لا لا ولا تي بربي بربي. ولا جيت ناخذ خلعه وماشي انا، سامحني ولا ما تي بربي بربي. يعيشك. خل طيب لك حاجه، ما تحب ما كلتي. والله يعيشك. طيب حاجة هكا صغيره، تي بربي. ما تحرجنيش يعيشك، لازم نمشي. على راحتك على راحتك. تي تي والله هو تي خلعته تحت في البركون، تي بطلع يسكر فوقي ما في باليش والله. اي تي bien sûr سالته على صالعته، هذاك اول سؤال. بربي بربي خلينا نصورها لها بربي. ما عنديش صلعه، ما عنديش، عايش اختي. اسمع، ظهر لي بدا يتغشش شويه، في بالي ما يصيرش. باهي هاي، bye bye. سامحني امي، والله راهي تحبك برشا بيسو، هذيك علاش كلمتك. ربي يفضلها، ربي يفضلها. اسمعني، فما حاجة جديدة رمضان؟ ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله. باهي، بربي حاجة اخرى، شنو حوال لطفي بوشناق؟ والله مش راه برشا. وعبد الحميد لاباس؟ اسمعني، الخلع خلاها عملها شوليقه تصرف فيها، مش لازم، انا ما عادش حاجتي بيه، انا لازمني نمشي والله مزروب برشا. وراسك وراسك عايش اختي، والله تشرفت بيك، تنرجع ان شاء الله نهار اخر يعيشك. على راحتك. وفي دشرة بالحق بربي قل لي، خاطر سهير قالت لي صحيحة الحكاية، كل مرأة هذيك اللي محبوسة في المغارة وكل ومسلسلين هذيك بالحق ولا؟ لا لا مش بالحق. تيزي عاد. والله مش بالحق. باهي، وبربي قل لي كي تبداو تصوروا انتم هكا تظهر لي ساهلة، انا انتم تبداو تمشيو هكا وخايفين وكل ويبدا المصور يصور فيكم هكا ولا؟ تو باش نبداو نعملوها الكمونية. اي bien sûr bien sûr، هاي نرجعوا الكمونية، خلينا نشعلوا الغاز. هذيك اللحم وكبده. Bien sûr، الكمونية لازمها اللحم وكبده. ما قبل بشوية عاد نحطوا زيت زيتونه، هذا زيت زيتونه راهو احنا عملناه في الدار. احنا في الدار عندنا زيتونه واحدة نحاربين بها الدنيا، نجمعوا الزيتون ونعملوا الزيت وكل شيء. وتوا هذا كيما قلت انت. لحم وكبده. صحيتك. وهذه شنو؟ هريسه عربي. حتى هذه نعملوها في الدار، نشيحوا الفلفل في الصيف في السطح ومن بعد نعملوا الهريسه ونخبيوها. الف صح. وهذه؟ طماطم معجونه. وهذه؟ وهذاك ثوم مرحي. صحيح. وهذاك بصل. OK voilà. هو راهو الثوم والبصل مامي ما تحبهمش في الكمونيه، اما داجي يحبهم، donc نعمل كيما يحب داجي. إيه انت تو باش تعملها؟ اي ميلا وقتاش؟ خاطر قلت طبطها انا. اي هي راهي مازالت باش تبطى شوي، اما راه عندي حاجات شفتك اللي قلتهم لي الكل مازالوا عندي في الفريجيدير. ترى عودة الفازة الدقة كيك. ريت محلاها. مكملة قرايتها. اسمعني، ويقعد راهي الماكلة فريشكة تسخنها تهبل 14 يوم في الفريجيدير هكا تقعد. هاي c'est bien. هاي وبربي قولي، وفي دشرة كل حك اللي صورتوهم يخوفوا، كل عظم وكل بالحق؟ لا لا مش بالحق، يبدا عاد وريني كيفاش تطيب وكل. اوكي، شفت توا الزيت سخن شوية، باش نحطوا البصل. نحطوا البصل، OK. هكا شفتوا لازم نقليو البصل هكاك، نحطوا الثوم. خلط وجهي عاد، خلط وجهي. عزيز عزيز. ونحطوا اللحم والكبده. اما هكايا ما زدتش طبطه ياسر. لا لا، ما عادش طبطه برشا. تعرفش كيفاش؟ خلي كي تحضر عيط لي. شوية. تنجي. شويه، خلينا نحكي لك خاطر نحبك راهو تحفظها بالقدا ال recette. ريت كي حطينا هكايا باش نزيدوا، سهلة برشا راهو. اي نعرف. باش نحطوا شوية طماطم معجون. OK. باهي، والهريسه، لازم الهريسه. Bien sûr. وشوية ملح وفلفل اكحل ونقليه والكل، خلط وجهي. والله لازم نجم نزيد نستنى، سامحني. عشق خلينا شوية والله ما نجم وراس اختي، من بعد نجي ولا نهير اخري عايشك ولا ما نجم. على راحتك. OK. على راحتك. برجولية اقوى من الانستغرام. استنى، ما زالت اللمسة السحريه. ترارارارا. هاني فيك. وتوا تعرفني مازال. تعطيني مريول خلع. ليه؟ مال. باش توريني صلعتك. ما عنديش صلعة. تي بربي بربي وريني. الو سهيل، مطلع بالحق ما عندوش صلعة. باهي باهي، OK، هاي bye هاي. الصحن كي يفرغ نرجعه؟ لا لا، خليه عندك، ما يسالش. غدوة باش تعمل كسكسي بالقديد؟ لا لا، ما عادش نطيب، ça y est. ما زيدش الخلعة. توا جاي وقت الربح، وسؤال الحلقة متاع اليوم هو: قداش من نهار تنجم تستحفظ frigidaire LG على الماكلة متاعك؟ نهار، جمعة، جمعتين؟ Life is good.